68 يسعدنا ان يكون معنا نجم النادي الاهلي الكابتن محمد عدلي. كابتن محمد بنقول لك الف مبروك، واعتقد مباراه كانت سهله في اولها وفي اخر المباراه مباراه صعبه جدا عليك. الحمد لله رب العالمين. في الاول المباراه بدانا مركزين، كانت سهله في الاول، عملنا جود ديفنس وجينا فاست بريك، بس في الاخر طول بقى الاربع ماتشات على بعض فالفرقه تعبت وحصل اوفرلود. في الاخر يعني الفرقه جاسكو عملوا كامباك وجابونا، بس الحمد لله في الاخر احنا قدرنا نسيطر على الماتش. يعني جاسكو لو كان السكور 14 نقطه اللي هم 14-0 في اول الشوط، اعتقد كان الماتش هيبقى اصعب من كده معاكم في الاخر جدا. كان يبقى اصلا احنا ما كناش بدانا جامد في الاول وكنا عملنا السكور ده كله، كان الماتش زي ما انت قلت في الاخر كان وصل ل 4 بونت، فلو ما كانش حصل الفرق ده في الاول كان الماتش كان ليه كلام ثاني يعني. بس الحمد لله رب العالمين. محمد عدلي، انتوا اتغلبتوا المباراه الاولانيه من نادي الجزيره وبعد كده كسبتوا الاتحاد امبارح، فرجعتوا الامور تاني. الاربع فرق الكبار بقى كالقديم الاتحاد 11 نقطه، والاربع فرق اللي بقى الثلاث فرق اللي بعديه 10 نقاط، دخلتوا كلكم في المنافسه دلوقتي. طبعا يعني فوزنا امبارح على الاتحاد الحمد لله، قدرنا نعوض زي ما قلت نتيجه الجزيره، بس احنا ان شاء الله اهم حاجه الجيمين الجايين نركز فيهم ونكسبهم بحيث نبقى كلنا مسؤولين مع بعض، ما نطلعش من الدوره حد فارق عننا، ده اهم حاجه عندنا. وان شاء الله نروح اسكندريه والاسطول قريب. نبقى اول، احنا عايزين نطلع اول وثاني باذن الله، وان شاء الله نطلع اول باذن الله. عادي، احنا بنقول لك الف مبروك، وان شاء الله الدوري المصري يعني يكون افضل في المباريات القادمه. مشاهدينا الكرام مستمرين مع حضراتكم، ويسعدنا ان يكون معنا الكابتن مصطفى شافعي نجم النادي الاهلي. كابتن مصطفى بنقول لك الف مبروك النهارده، والمباراه اعتقد كانت سهله في بدايتها وفي النهايه كانت صعبه، والماتش بقى ايكوال جيم كده بلغه كره السله. اولا بسم الله الرحمن الرحيم، الله يبارك فيك. تاني حاجه طبعا هي المباراه ما كانتش سهله في اول الجيم، احنا بس احنا واخدين تعليمات ان احنا نعمل ديفنس من اول الملعب، فاعتقد ان هو ده اللي خلى السكور يفرق في اول الجيم، ان احنا بدانا نضغط على لعيبه نادي جاسكو من اول الملعب، فاعتقد ان هو ده اللي فرق معانا. اول ما ابتدينا ان احنا حسينا ان يعني المفروض ان طبعا ده احساس المفروض ما يجيش اصلا في الباسكت يعني، بس احنا جالنا احساس كده ان الماتش خلص، فابتدينا ان احنا نتدلع بمعنى اصح في الديفنس، فعشان كده السكور قل يعني. مصطفى اعتقد النادي الاهلي امبارح قدر يرجع الامور يعني لطبيعتها تاني، واعتقد 10-11 نقطه من غير نتائج طبعا حساب نقاط اليوم. اعتقد المنافسه بقت موجوده لكل الفرق، مش الاتحاد هو اللي بعيد ولا حاجه، انتوا قدرتوا تخلوا الاتحاد قريب جدا منكم ومن الجزيره ومن الزمالك برضه. طبعا زي ما حضرتك بتقول كده بالظبط، احنا كان الفرق بيننا وبين الاتحاد بعد هزيمه ماتش الجزيره فرق كان ماتشين، فاعتقد ان احنا بعد ما كسبناهم كده بقى الفرق ماتش، واعتقد ان الجزيره والزمالك برضه ماتشين، فكل الناس دلوقتي اعتقد ان هي لسه قدامها فرصه في الدوري الممتاز يعني ان شاء الله باذن الله، ودي حاجه كويسه. اول وثاني هي الميزه، اللي اول وثاني هياخد عدد نقاط فهيريح، يعني يخلي الاول وثاني لو انا ضمنت اول او ثاني هلعب براحتي لو فاضل ماتش او حاجه. بالظبط، هو حضرتك كلامك صح، بس طبعا هي مش هتفرق كتير، ان برضه حتى الثالث والرابع هيبقى الفرق ماتش، مجرد ان هو يكسب الفرقه اللي هي فوقيه هيبقى زي بعض يعني. فاعتقد ان هي دي الميزه، ان الدوري كله مش معروف مين اللي هياخد الدوري، عشان كل الفرق كلها تبقى مركزه ان الماتشات كلها تبقى صعبه يعني، فعشان كده احنا مثلا هنستفيد من ماتش الاتحاد والجزيره ان حد يكسب حد، فهتبقى الفرصه. الاتحاد النهارده اعتقد مهم جدا. طبعا مهم جدا، ان لو الزمالك بالظبط كده هنبقى احنا الاربع فرق زي بعض يعني. نشكر حضرتك جدا ونقول لك الف مبروك النهارده. الله يبارك فيك، ميرسي جدا، شكرا. مشاهدينا الكرام مستمرين مع حضراتكم الدوري الممتاز المصري لكره السله، مباراه جاسكو والاهلي. يسعدنا ان يكون معنا نجم جاسكو المحترف التونسي الكابتن محمد نعيم، احد نجوم اللقاء واحد نجوم لقاء امس واول امس. كابتن محمد نعيم ثلاث مباريات متالق جدا، انت محترف تونسي اعتقد الوحيد اللي موجود في الدوري المصري، وكل الناس بتقول محمد نعيم اخلاق قبل ما يكون اداء في الملعب. اول حاجه نحب نحيي قناه نور الرياضيه، ونحيي كمان شعب في مصر، ونهنيه يعني بالثوره المباركه. يعني بالنسبه للاداء يعني الحمد لله واحد بيشتغل كويس، واحد يتعب بيأدي، والاخلاق اكيد يعني واحد لازم يكون اكيد يعني متخلق داخل الميدان وخارج الميدان عشان يكون متألق يعني. الحمد لله هذا كله يعني توفيق من عند الله، وكمان يعني فريق جاسكو يعني فريق كويس، عندنا لاعبين كويسين يعني مساعديني، الحمد لله يعني انا يعني فرحان يعني فريق جاسكو، وبالاداء بتاعنا يعني اداء متميز يعني بيتحسن مباراه. كابتن محمد، انتوا لعبتوا المباراه الاولانيه مع الشرطه كنتوا فارقين وكان مستوى عالي وكان 20 بونت ليكوا، لعبتوا مع الجزيره امبارح بتبداوا الاداء مستوى قليل وبعد كده تقدروا تصعبوا المباراه على الفرقه مهما كانت الفرقه كبيره. نفس الاداء النهارده مع الاهلي 14 و15 بونت على الاهلي طلع عليكم، وبعد كده في اخر الماتش لو كان في دقيقتين كان ممكن الماتش يبقى ايكوال جيم وفي اكسترا تايم. ايه السبب؟
ده يعني صحيح يعني نفس السيناريو تقريبا يتعاد في مباراة الجزيرة والاهلي، يعني السكور يعني يعلى وبعدين نتعب عشان نرجع السكور ونقعد في الاخر يعني عشان ترجع 15 بونت ولا 20 بونت مع فرق كبيرة زي الجزيرة واهلي، لازم تبذل مجهود يعني كتير، مجهود جامد في الاخر يعني الفتنس تتعب ما تعرفش فاهم. فان شاء الله يعني في الماتشات اللي جايه هنتعلم يعني ونحاول نركز في الحته دي. اللي تركيز ولا قله لياقه بدنيه؟ لا هي لو كانت لياقه ما كناش نعرف نرجع في السكور فاهم، يعني الحمد لله اللياقه كويسه ويوريك يعني كويسه اللي احنا نعرف نرجع في السكور، ونتصور قله التركيز في اوقات يعني التركيز بيقل فالسكور بيعلى. ان شاء الله هنحاول يعني الحته دي يعني نركز فيها، وفي الماتشات اللي جايه ان شاء الله هتشوفوا يعني جاسكو يعني بحول الله يعني في منظر احسن من كده بكتير ان شاء الله. المنافسه في الدوري المصري كده قويه ولا المنافسه في الدوري التونسي اقوى؟ هو حقيقه يعني الدوري المصري يعني دوري محترم قوي واقوى من الدوري الفرق اكتر اللي بتنافس؟ لا هم نفس الفرق، بس في مصر يعني احنا ممكن تكون في فرقتين وهما المستوى عالي والفرق بعيد قوي. في مصر ما شاء الله يعني 6 فرق 7 زي بعض، والدوري على فكره جامد قوي يعني من احسن الدوريات، مش حتى احسن تونس، من احسن الدوريات في العرب يعني بتابع كل الدوريات يعني من احسن الدوريات، وهذا الشيء يخليني يعني متعلق بالدوري المصري يعني. بس محمد حضرتك احترفت في اي دوله قبل ما تيجي مصر هنا؟ احترفت في دول عربيه او سواء دول اوروبيه؟ لا كنت انا اول احتراف كان لي من 2008 جيت واحترفت في مصر. في جوني يعني عروض في بطولات عربيه، بس انا حبيت اني نقعد في الدوري المصري عشان الدوري يعني قوي ونحس ان المستوى بيتحسن يعني في الدوري المصري. نشكر حضرتك جدا ونقول لك النهارده عايز على المباراه وان شاء الله موفق في مصر باذن الله. شكرا قوي الله يخليك. مشاهدينا الكرام مستمرين مع حضراتكم وفعاليات الدوري الممتاز المصري، ولكن الان استراحه لدقائق معدوده حتى نعود مع مباراه الشرطه وسموحه. دمتم في امان الله.